شاعر صافي صافي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله غنديروا فيديو على غسالة الاطباق ولا غسالة الصحون زانوسي. بالنسبة لهذه الغسالة هذه الثمن تاعها 4490 درهم، وهي 13 كوفير سيلفر A2+، فيها الكارونتي عام. بالنسبة للغسالة كيف ما كتشوفوا الماتيريال اللي مساقة منها ماتيريال مزيانة. لا مارك زانوسي راه معروفة اصلا، مننساش اننا نشكروها ولا شي حاجه. بالنسبه لهذه الغساله هذه كتجيني بالبرنامج الاول والثاني والثالث والرابع والخامس. الخامس هو ممكن نعتبروا انه راه برنامج. اول حاجه في هذه الغساله عندنا التشغيل. عندنا البوطون ديال التشغيل هي هذه اللي كنكليكي هنا كتشعل لي الغساله. غنبداو مع البرنامج الاول اللي هو البرنامج ايكونوميك. هذا البرنامج ايكونوميك المده تاعته 3 سوايع و47 دقيقه. كاين اللي كيقول لك ان هذا البرنامج راه طويل. الا جينا نحسبوا راه البرنامج ما طويلش، الا كان لحقاش هذا البرنامج هذا كنديروا فيه المواعن ديال الفطور وديال الغداء وديال العشاء في غسله وحده، وفي 3 مراحل، يعني في مرحله ديال الشطف ومرحله الغسيل ومرحله التجفيف. هنا كنستعملوا جميع انواع المواعن كيف ما بغى يكون نوع، سواء كان الزاج سواء كان فخار سواء كان لينوكس، ممكن نستعملوا في هذا البرنامج هذا. كيف ما قلنا راه كنستعملوا الاواني ديال اللي خدمنا بهم نهار كامل في غسله وحده. من بعد عندي البرنامج اوطو. هذا البرنامج اوطو فيه دوره الشطف وفيه دوره الغسيل وفيه دوره التجفيف. غير هي دوره الغسيل الحراره فيه كتطلع من 45 حتى ل 70، يعني هنا ما كنصحش انكم ديروا الزيت. المده تاعته هي 2 سوايع و12 دقيقه. من بعد عندي البرنامج المكثف ولا لانطونسيف. هنا ما كنديروش عاوتاني الزاج، لقاش الا درنا الزاج مع الحراره هنا 70 دوغري الزاج كيولي مضبب ولا كيتشرط لينا. هنا كنديرو غير 12 والاواني اللي فيهم التسم والمقالي. من بعد عندي اهم برنامج في هذه الغساله هذا كما كتشوفوا هو هذا كويك واش. هذا فيه 30 دقيقه، لكن هذا ما فيش مرحله التجفيف، فيه غير مرحله الغسيل الاوليه صافي، يعني غير كيغسل ليا. الشطف ما كاينش، يعني الا كنت باغي ندير فيه شي مواعن اللي هما بايتين ولا كان ما فيهم شي حاجه راه ما خداماش في هذا البرنامج، يعني غير كنستعمل دوك الاواني تاعتي مباشره كنحطهم هنايا كيغسلوا ليا، ولكن ما كاينش التجفيف. من بعد عندي طرومباج مثلا كنت غنخدم بهذا البرنامج اوتوماتيك. عندي المواعن بيتين، يعني كرم ديك الماكله بحال نشفات عليهم ولا يابسه، هنا كندخلها في الطرومباج هو الاول. عاد ملي كيسالي الطرومباج اللي فيه 14 دقيقه عاد كنختار البرنامج اللي بغيت وكنغسل. من بعد عندي الخاصيه ديال ديبار ديفيري. ديبار ديفيري كما هنا تاخير التشغيل، يعني ساعه 2 سوايع 3 4 وكنبدا طالع فيها حتى 24 ساعه. كاينه خاصيه اخرى اللي هي خاصيه اكسترا دراي ولا تنشيف الفائق. هاد التنشيف الفائق مثلا اختاريت هذا البرنامج هذا 2 سوايع و12 دقيقه وبغيت المواعن يخرجوا ناشفين مزيان. هنا نكليكي على هاد 2 لي بوطون هادو كما كتشوفوا هنايا. هنا عندي 2 سوايع و12 دقيقه، انا اون فوا كليكي غيتغير الوقت. صافي فوالا ولات 2 سوايع و46 دقيقه. خاصيه اخرى كاينه في هذه الغساله هذه هي شنو هي ما عندناش الزر تاع ستارت ولا الزر بلاي. هنا اون فوا كنختار البرنامج غير كنسد الباب صافي لا ماشين كتدخل في البروغرام. الا بغيت نانيولي فوالا انا غادي نسد دابا هنايا، اون فوا كنسد لا ماشين كتدخل في البروغرام ديالها. الا بغيت نانيولي هذا البرنامج هذا ونختار برنامج اخر خاصني نضغط على هاد بجوج بحال الباب ونضغط على هاد الجوج. هنا هذا عندي حق نختار البرنامج اللي بغيت. بالنسبه للمؤشرات اللي عندي في هذه الغساله عندي المؤشر ديال اكسترا دراي اللي هو هذا، ملي كان اكتيفيه كنكليك على هاد 2 لي بوطون كيشعل لي هاد التيموا هذا. عندي هذا المؤشر ديال نقص الملح، وعندي المؤشر تاع نقص سائل التجفيف. وفي الاخير ما تنساوش انكم تدعموا القناه وتضغطوا على زر لايك، واللي عنده شي تساؤل فيما يخص هذه الغساله وراه غنحط لكم لو لين ديال طريقه
ضبط عسر الماء في هذه الغساله هذه باش تحافظوا عليه. وعاد غنوريكم اللين ديال الفيديو كيفاش تبريباريو الغساله فاش يلاه كتاخذوا. والله ولي التوفيق.